اللي تيبغي يغير الشرع ديال الله اللي به حنا باقين شادين، حيت هذه الحكومة هذه أو الناس اللي كيناصروها باقي ما فهموش واحد القضية، أن المغاربة صابرين وقابلين حينتاش فيهم الإيمان، حينتاش ملتزمين بالدين ديالهم. الإنسان إلا جاب الله كان عنده الكثير تيقول الحمد لله، ولا كان قليل تيقول الحمد لله كيقنع. هذا الشيء باش تيقنع؟ تيقنع حيت قانع بالله سبحانه وتعالى، تيقول هذا الشيء اللي كتب عليا الله وهذا الرزق ديال الله وكذا إلى آخره. حنا عايشين غير بالله سبحانه وتعالى. فهذه المعاني هذه كلها هي هنالك اليوم من يريد أن يحطمها، لأن الذي يحطم ما تبقى من التشريعات الإسلامية في المجتمع يريد أن يحطم مبدأ القدسية ديال الدين في المجتمع، والذي يريد أن يحطم مبدأ القدسية ديال الدين في المجتمع ما عندوش الشجاعة والجرأة باش يواجه المستقبل، وما عندوش الإمكانيات باش يسكت الناس، وغادي يخلق الفتنة.